وهذا سائل يقول: هل البخور من المفطرات؟ الجواب على هذا السؤال: ليس من المفطرات. البخور ليس من المفطرات، فهو كسائر الطيب، لكن الإنسان يجتنب استنشاق البخور حتى لا يدخل إلى جوفه كما نص على ذلك أهل العلم، وإلا فهو ليس من المفطرات، بل هو كسائر الطيب، يجوز استخدامه في أي وقت، سواء في نهار شهر رمضان أو في غيره. لكن كما قلنا لا يستنشق الإنسان البخور حتى لا يدخل إلى جوفه